على المحصول. انت وحشني كتير يا ولد، وبدعي لك ليل ونهار، ووحشوني اخواتك الاحرار، وكمان وحشوني اخواتك اللي سبقوك على الجنه. مع الجنه نسوه الشهداء والابرار. يا ولد انا ام الابطال وام الاحرار، اثبت يا عبد الحكيم، اثبت. كان ليه طويل. سلامات يا عبد الحكيم. الناس بتحكي عنك انك شجاع وحيد، وكلامك كله حكم يتغنى في المواويل. ربنا يكرمك يا ولدي ويجعلك حجه على الخاينين. هو صحيح يا ولد كشفت كتير اخلاق، وخليت لابس سكك من خاصه جالها قران بتذهب في بعضها ملعونه كالشياطين. يحكي يا ولد قول، يحكي عن الثوره. يا ترى كانت ثوره ولا مؤامره؟ احكي لي عن النباع، واحكي لي عن المثال، واللي حرق قلبي لما قتل ولدي وكان حقه ضاع. يحكي يا عبد الحكيم عن تجار الدين وكلامهم المعسول، دول يوسعونا وسرقوا كحل العين. يحكي يا ولدي قول، وصحح ألف هموم. مين قتل على ولادي؟ مين قتل ولادي على حدودي في شهر الصوم؟ يحكي يا ولدي قول، وصحح ألف هموم. مين قتل ولادي على حدودي في شهر الصوم؟ يحكي تمنش فيه وزدني ودع على ودع، ناصر حشر تكويني. لا يوم صار الجرح ولا خف الطريق وجعي، لكن رغم الوجع فرح الوجع فرحي. اسمع يا عبد الحكيم وافهم كلامي زين، وخلي كلامي يا ولد مجد السمع والعين. بدل كلامي للبال وقول له الغالية عيالك خليك على عهد. إياك تسيب بطالك وتنسى في يوم تخالف، وهان عصرك وهانك، واصرف بعلو الصوت وقول احنا مش عصرك، احنا كسب الكنوز. شعار الله اكبر، لا كنا في يوم خاينين ولا دعنا الارض، لا نخشى في يوم الموت وسود وقت المحن. واطفى بيت العروبة محروس يا واد من العين، منصوصة بالله على عدا وعلى السيدين. فرصة الكلام يا عبد الحكيم، وختاما تحياتي ودعواتي ليك انت واخواتك، امك الغالية ام الدنيا. شكرا.